هل أنت مستعد للتخلص من معتقداتك المحدودة؟ هل أنت مستعد للخروج من منطقة راحتك؟ هل أنت مستعد لتعيش حلمك؟ تعال معي إلى بلا حدود. No limits. الصندوق اللي ما كيخليكش تعيش الحياة اللي انت بغيتيها. وهذا كيخليك انك دائما كتدخل في واحد الصراع مع راسك، علاش انا ديما كيطرى لي هكا، علاش انا ما عنديش الزهر، علاش انا ما باغاش تصدق ليا. الاصل ماشي ما باغاش تصدق ليك ولا الناس تابعينك، وانما انت عندك واحد المجموعة ديال القناعات اللي باقي ما عرفتيهمش. و une fois غتعرفهم وتغيرهم غتلقى الحياة ولات مسيره عندك. صراحة شي امور اللي هي جديدة كانت بالنسبة لي انا كمهندس دولة. المعتقدات هي اهم شيء خاص الانسان يخدم عليهم، وانها هي اللي كتحكم في الافكار ديالنا، وتطبيق الافكار ديالنا هو اللي كيحتم علاقتنا مع الناس. دورة بلا حدود هي إضافة قيمة لنا كنساء وكمجتمع ككل في تغيير واحد الفكرة اللي هي منطلقة من معتقداتنا.